Sevmiyorsun niye? Sevmiyorsun niye? Elimi tutmuyorsun niye? Kalacak mıyım ellerde? Vay. Görmüyorsun الملتحي يدحج علينا هيجي. Sevmiyorsun niye? Elimi tutmuyorsun من الاخوان. niye? صباح الخير. Kalacak يا صباح الخير، شلونكم حبايب؟ مشتاقين للايام واللحظات والاوقات وللجكات وللهورنات للصناعيات. احنا رايحين نصلح السيارة. Okay، مشتاقينكم كلش هواية. غياب يومين او 3 ايام مو مشكلة، بس المهم نرجع بشي حلو. الاجواء شوية صارت احلى هالايام. ان شاء الله راح نبلش فلوقات، والعد التنازلي اللي انا كنت مسويه انه راح ابلش فلوقات، وان شاء الله من باكر راح نبدي فلوقات، مو بشكل يومي اكيد، لان شيء تعب ومشاغيل الحياه هي، يعني مثلا مشاغيل الحياه، يعني انت تحكي حياه، حياه ايش عندك انت؟ يعني مثلا فيتا اطلعها لازم بالنهار، العبها بالليل، اغسل وجه فيتا. هاي شلون؟ ايه، فتعرفون يعني واحد عنده انشغالات. مثلا هسه تخيلوا انه انا اليوم قاعد بيوم عادي وعطلت عندي سياره، يلا اروح اسوي vlog للفيتر، لو اصور الفيتر يعني. ايه، ان شاء الله خير، والله يقدرنا على فعل الخير. صار شعر. Okay، نبلش فلوقات ان شاء الله هالاسبوع، وان شاء الله نونسكم ونفركم، بس اتمنى بعد الجو الصراحه حتى نبدي بالجوله الصيفيه. احنا الان بفترينة الكلاب، يعني العياده او المستشفى، حاطين هذا الجديد. شوف هذا الضوء، هنا يسوون عمليات. اي والله، ايش بيك؟ كم مرة كلب مشيتات عليه شلاب اثنين، صاعد عنده السكر وسكتة قلبية. ما اعرف الدكتور على شنو يضحك، يمكن يفتهم عربي. هاي هاي. اشتاق لك ابو طبر. هلا هلا بالضلع. اشتاق لك الخبل. ها ابو العزوز، ابو الصصوف، يا ولد يا ولد، نطب المطعم ابو عبود كنا. Okay، وينك عزوز؟ ها باجي. كنا نطب كنا نطب ويجي جوعانين ابو عبود، جوعانين جوعانين جوعانين. Okay غيوثي. على مود الربح. جوعانين جوعانين. يلا إيه. يلا طب طب طب. ابو عبودي، ابو عبود، شنو؟ شلونك؟ شلونك؟ اخبارك؟ مشتاقين. هذول ايش بيهم ذولا؟ جوعانين جوعانين ابو عبودي، جوعانين ابو عبودي. ابو عبود، خلصوا المقبلات. بعد ما جاي. سمعته؟ محرم محرم بعد ما جاي. ابو عبود معود، تعال حق خبطه وزلاطه. بالسكينة. عزوا المطعم والله. مو سلطه، تعال. قاص قاص قاص، اقعد اقعد. يلا يلا يا الله يا الله يا الله، يلا يلا، اكل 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 اكل. وي مصطفى، ايش الصوفي؟ روح روح توقف، هاي تسوي. لك مو يجي بحقك بحقك، بس نونك اكله. اي راح ياكله. ترى ما يسهل والله، ثواب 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 ثواب. مشكور مشكور، إيه، لك. خليه معود. اقول لك توكل توكل. شاورمشي هذا، شاورمشي شاورمشي. لا لا. قال جوعانين. يابا انا اعطيك مسوقه منها. مو هاي صمون هاك. لك بابا، لك بحقك بحقك، عاض بحقك بحقك، ايه بحقك راح يجي. ايش تسوي انت؟ اطلع اطلع اطلع. طرد طرد. حبيبي انا بس. هذا عزوز عزوز عزوز. حبيبي انا بس. هذا عزوز عزوز عزوز. ايش تدور عزوز؟ تعال. سد الثلاجة. ضمه ضمه ضمه، يلا اطلع رامي. ابو عبودي، هاي المن تبيع انت؟ ابو عبود، بس باوع باوع لك، بحوش خامط، باوع باوع، اوه. اطلع، جبت لك واي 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 واي. انا طب انا حمزه محمود. جوعان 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 جوعان، ولا لا لا لا. ما مش بنقول جوعانين جوعانين. يا ولد، هاي شنو هاي؟ صدق تحكي وش تسوي؟ ايش بيك ايش بيك؟ والله عيب عليك، تعال يمنا احنا. مو ثواب هذا، وين انت؟ تعال ببلدنا نشبعك. يا بلدك انت، وين بلدك؟ صيني انت مصري؟ بمطعم ابو عبود، وهاي هيجي قاعدة جوعانه. ابو عبود، وين الكرم والطيب عمي؟ صدق كذي، خطيه. اي بزونه خطيه، اي خطيه البزونه خطيه. بس هو طلع لها الاهانة، انا طلع لها اهانه، مسوي رجيم. سوي رجيم، خطيه خطيه. لا لا، ابو عبود، هذا الشيش كله شمرة يا امانه الله. على حسابك، اعطيني ورقه. لا لا، ما يخالف، اخذ قطعه. لحظة لحظة ابو طبر، لحظه. بس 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 بس. تعال، كرم ابو عبود. ليش بس وياك؟ منو باقي اللفة الثانية؟ هو السيد قاعد شعلي. حج حج، قل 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 سيد شادي. سيد ما قال. عمي السيد ما اجى، حتى الرجال يقول شنو السالفة؟ هو ما سوى بس لفه واحدة. جيبه يا معود. ايش بيك ابو عبود؟ غير لفتين ذني. قال الظاهر بركه. لا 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 لا، هو الرجال انتم يعني يتبارك بيه. لا لا، اصل نحكي رجال زبون. بس اسالك سؤال بشرفك، ابو من؟ ابو سهيل. ابو سهيل على الراس. يسلمك. شنو رايك بالمطعم؟ يعني هو مطعم مبتدئ هو. ايه. ابتدائية مو متوسطه. اي. يعني انت لو ما جوعان تاكل هنا؟ لا، مو جوعان ما تاكل. لا، انا ماكو أكل بيلا. لا، مقلة لحم عراقي. اي، عراقي 100%، جاي من بغداد. اي إيه، من ابراهيم الخليل. هذا اللحم العراقي عمي. الله يرحمه. ابو سهيل يا معاد، قل لك شاقه يزعل علي. لا لا، انت ما كنت تشاق ابو سهيل. لا، ما كنت تشاق. يمونون علي. يمونون. نيتهم صافية احسن من 56. الف رحمه على والديك. اي هاي طبعا. نيتهم صافية، ما عندهم شيء. بس انت ما كنت تشاقه، انت قبل شوي قلت لي لو ما جوعان ما اكل منها، مو؟ لا، شاق ان شاء الله. ابو وين بخير؟ ابو عبوس. ابو عبود، ابو عبود. يلا ان شاء الله. هلا حبيبي ابو سهيل، كل الهلا، وعليكم السلام، تفضل عيني، ايش تشرب؟ ياته هذا. هذا بالمطعم، مو تطلع من المطعم اقول لك وين رايح؟ تقول والله عبالي بنشرجي وطبقت هنا. okay، تعال تعال تعال. ها وين؟ راح اخذ لفات. لا، هذا مو مطعم. الله في مال الله. يا الرحمة الوالدك ما تجيبهم، ادري مال الربح مال اليوم كله راح من ورا ذول. يلا روح، يلا روح، يلا ما تجيبهم. فاشل عزوز الفاشل، يتقدم عزوز الفاشل وتنقطع المباراة من بين يدين عزوز الفاشل. فاشل فاشل هاي. فاشل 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 فاشل. اكيد كيف مال بلاي. الدقام هذا. يبدا الشوط الثاني، يلا استاذ صوفي. على بركة الله تعالى بين مصطفى عزوز الفاشل، تنقطع من بين عزوز الفاشل. فاشل فاشل. جوال. احتفال احتفال. الواسع. فاشل.